أقول لك على 5 رسائل خفية لو شفتهم اعرف إن عوض ربنا سبحانه وتعالى على وصول. 80% من وجعك دلوقتي مش لأنك منسي، لكن لأنك في مرحلة التحضير لشيء عظيم، شيء ما كنتش هتقدر تشيله وانت بنسختك القديمة. في 5 رسائل لو بدأت تلاحظهم في أيامك اعرف إن ربنا سبحانه وتعالى أراد أن يدهشك بعطائه، وإن جبر الخاطر ما بقاش بعيد. أصعب لحظة في حياة أي إنسان لما الضلمة بتزيد والأبواب كلها بتتقفل. لو حاسس إنك مخنوق رغم إنك ما عملتش أي حاجة غلط في حياتك، فده مش غضب، ده نداء عشان ترفع عينك للسماء وتستعد، لأن اللي جاي ملوش علاقة بحسابات البشر، اللي جاي له علاقة بكون فيكون. العلامة الأولى تلاقي نفسك ما بقتش طايق مجالس الغيبة ولا القعدات اللي كنت بتضيع فيها وقتك. دي علامة إن ربنا سبحانه وتعالى بيطهر روحك للي جاي. أما العلامة التانية قفل الأبواب في وشك بشكل متكرر في حاجة كنت متمسك بيها. ربنا سبحانه وتعالى بيفك إيدك من الرخيص عشان يملاها بالغالي. العلامة التالتة تلاقي عندك رغبة مفاجئة في العزلة والسكينة، كأن قلبك بيقول لك محتاجين نتكلم مع صاحب الملك شوية. العلامة الرابعة تلاقي كلام ربنا سبحانه وتعالى في كل مكان بتكون فيه، كأنه بيطاردك، آية في فيديو أو آية في ريلز أو آية على حيطة. دي كلها رسائل مشفرة لقلبك انت وبس. العلامة الخامسة تلاقي عندك هدوء غريب جوه العاصفة، تبقى في عز المشكلة بس حاسس بسلام داخلي ملهوش أي تفسير ومش عارف تفسره. سيدنا عطاء بن رباح كان يقول: ما أغلق الله على عبد بابا بحكمته إلا فتح له بابين برحمته. يا صاحبي ربك لما بياخد منك مش بيحرمك، وبيفرغ مكان لرزق جديد يليق بيك. استبشر وخلي يقينك ثابت بملك الملوك. اكتب لي في الكومنتات أنهي علامة من 5 بدأت تحس بيها في أيامك الأخيرة، لعلها تكون بداية الفرج بإذن الله.